السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، بغيت لكم هذا الفيديو تبارطاجيوه بشكل كبير، لأن فيه رسالة للإخوان اللي ما عندهمش الأوراق في أوروبا وكيسافروا من دولة لدولة عن طريق الحافلة فليكسبوس. راه كاين contrôle بزاف في الطريق كما كتشوفوا. انا خديت اليوم ال car لهولندا، كيمشي على ايندهوفن، وغير دخلنا لهولندا كاين contrôle كما كتشوفوا في الصوره، ان هو الشيفور تيعلم الشركة بانه عنده contrôle، غادي يكون عنده ال retard. المهم، كما تشوفوا دخلنا لهولندا، تعرضنا لل contrôle، خرجوا ال car ونزلوا جوج الناس من عندنا، وعلى ما اظن انهم مغاربه، لانهم شبهوا لي، انا شبهتهم المغاربه، ما عندهمش الوراق، ونزلوهم وخلاو ال car يمشي. كان contrôle ديال الاوراق، طلبوا لنا ال passeport و carte séjour. بارطاجيو الاخوان باش يوصل المغاربة ويتخذوا الحذر.